السلام عليكم ومرحبا بكم في هذه الفيديو. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله اليوم غنشوفوا درس في لا كونطابيليتي اناليتيك اللي هو اول درس اللي هما لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون. اول حاجه لا كونطابيليتي اناليتيك ماشي بحال لا كونطابيليتي جينيرال. لا كونطابيليتي اناليتيك ماشي بحال لا كونطابيليتي جينيرال، كاين بزاف ديال لي ديفيرونس entre la comptabilité analytique et la comptabilité générale. ما بين هاد لي ديفيرونس هادو هو ان لا كونطابيليتي جينيرال اوبليغاتوار، ضروري شاك انتربريز خاصها دير لا كونطابيليتي جينيرال لانها اوبليغاتوار. باغ كونطخ لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون اي ني با اوبليغاتوار، ماشي ضروري خاصك ديرها. هما كاين بزاف ديال لي ديفيرونس، غادي ندير فيديو عليهم. غادي ندير واحد الفيديو على لانتروداكسيون à la comptabilité analytique، وغادي نهضروا فيه على لا ديفيرونس entre la comptabilité générale et la comptabilité analytique. اليوم بغيت نركز بزاف على لي شارج دو لا كونطابيلتي اللي هو اول درس. اول حاجه لا كونطابيلتي اناليتيك هي كدار لوبجيكتيف ديالها هو بور بروندر دي ديسيزيون اللي ما نقدروش ناخذوهم الا بقينا كنتبازاو على لا كونطابيلتي جينيرال. لا كونطابيلتي جينيرال لي زيتا دو سانتيز ديالها كو سوا البيلون كو سوا سي بي سي وبالاخص سي بي سي كيعطينا ان ريزولتا نت، ان ريزولتا نت. داك لو ريزولتا نت سواء كان بوزيتيف او لا نيجاتيف هو واحد الريزولتا اللي هو جلوبال، ان ريزولتا اللي جلوبال. مثلا الى عندي في سي بي سي انني ربحت 1 مليون، ما كنعرفش ديك 1 مليون، كنعرف غير لا ناتور ديال داك لو ريزولتا. يعني واش ريزولتا ديكسبلوطاسيون ربحت مثلا 700 الف، ريزولتا فينانسي 200 الف، ريزولتا نون كورون 100 الف. دونك لا ناتور كنحاول نعرف ديك مليون من شنو لوريجين ديالها، واش اكسبلوطاسيون، واش لا شنو هي لا ناتور ديالها، واش اكسبلوطاسيون، واش فينانسي ولا نون كورون. ولكن ما كنقدرش نعرف شنو هو البرودوي اللي كيساهم ليا بزاف في لو ريزولتا، او شنو هو البرودوي اللي ما تحققش فيه لو ريزولتا. نقدر نكون مثلا حققت 1 مليون دو درهم دو ريزولتا، ولكن عندي 3 ديال البرودوي ولا 4. شكون هو هذا البرودوي اللي اللي خدام ليا مزيان، اللي حقق لي الريزولتا مزيان؟ وشنو هو البرودوي اللي كنخسر فيه؟ انا نقدر يكون عندي 4 ديال البرودوي، 3 رابح فيهم وواحد خاسر فيه، ولكن لو ريزولتا نيت جلوبال هو 1 مليون. الا بقيت كنتبازا على السي بي سي غيبان لي 1 مليون، دونك انا صحابي كون راه خدام مزيان. الوغ كو نو، الوغ كو ما عرفتش كو 3 برودوي راه مزيانين وواحد البرودوي راه راني كنحقق فيه دي بيرت، خصني ابوندوني ولا خصني ناخذ دي ديسيزيون. هذا هو لوبجيكتيف ديال لا كونطابيلتي اناليتيك. لا كونطابيلتي اناليتيك هو واحد لوتي دو جيستيون اللي كيعاوننا على بريز دو ديسيزيون. اشنو خصني ندير باش نعرف شنو هو من الاخر، باش نعرف شنو هو البرودوي لو بلو رونطابل اللي كيجيب لي لو ريزولتا، داكور؟ وشنو هو اللي كيجيب لي لو موان دو ريزولتا لو بلوس دو ريزولتا، ولا شنو هو لو برودوي اللي خاسر فيه كاع كاريمون. وهذا هو لوبجيكتيف ديال لا كونطابيلتي اناليتيك، داكور؟ هو الكالكول ديال لو كو ديال لي برودوي ديال لونتربريز، داكور؟ وشاك اتوليي يعني كندوزو واحد ان نومبر ديتاب من لاشا ديال لي ماتيير بروميير حتى لا كوميرسياليزاسيون ديال البرودوي فينال. كندوزو دي زيتاب دي اتوليي سيلون لا ناتور ديال البرودوي. كاين اللي كيدوزو 2 اتوليي، كاين اللي كيدوزو 3، كاين اللي كيدوزو واحد، سا ديبون. وفي كل اتوليي مثلا عندك مثلا كتشري لا ماتيير بروميير ديال الزرابي وكتصاوب الزرابي كتصنعهم وكتبيعهم، داكور؟ الزربيه ديالك سا ديبون على لا ناتور ديال الزربيه، لانه الزربيه تقدر دوز من اتولي واحد، تقدر دوز من جوج، تقدر من ثلاثه، تقدر دوز من بزاف. وفي كل اتولي كنشوفوا شنو هما لي زيليمون اللي كيدخلوا في داك لاتولي، شنو هما لا ماتيير اللي خدمنا في داك لاتولي، شحال ديال السوايع لي زوفري يخدموا في داك لاتولي، شنو هما دوطخ شارج حنا نشوفوهم من بعد لي تيب شارج ديريكت، الماء والضو لي زامبو انسي دو سويت. المهم هادشي غنشوفو اون ديتاي، مي غنشوفو دابا حنا لوبجيكتيف هو اننا نشوفو لي شارج دو لا كونطابيلتي كيفاش كنحسبوهم. ابخي هاد لي شارج دو لا كونطابيلتي اناليتيك مقسمين لجوج، مقسمين لي شارج ديريكت اي لي شارج انديريكت، داكور؟ دونك اول حاجه باش نخدمو كيما قلت لكم لا كونطابيلتي اناليتيك، لا كونطابيلتي كتبازا على لا كونطابيلتي جينيرال، داكور؟ الا غنحسبو لو كو ديال ان برودوي
داك لو كو ما كنجيبوش داك لي زيليمون ديال لو كو ما كنجيبوش من راسنا، كنجيبو من لا كونطابيلتي جينيرال اللي هو كنجيبو بالاخص من السي بي سي. داكور. دونك باش نحسبوا لو كو ديال ان برودوي، لو كو ديالو شحال تقام علينا، غادي ناخذ لي شارج. داكور، غادي ناخذ لي شارج. سيبوزون مثلا الشركه عندها ان سول برودوي، داكور، اولا عندها دو برودوي، مثلا عندها دو برودوي، الشركه عندها دو برودوي. داكور. دونك باش نشوفوا لو كو ديال كل برودوي، غنشوفوا لي شارج ديال هاد الشركه، لي شارج ديال ملي غنجيبو من لا كونطابيلتي جينيرال من السي بي سي. داكور، غنجيبو من السي بي سي من لي شارج. كيما كتعرفوا كاين 3 تيب دو شارج: شارج ديكسبلوطاسيون، شارج financière ou les charges non courantes hors exploitation ou la exceptionnelle. كناخذوا هاد لي شارج هادو من لا كونطابيلتي جينيرال، كناخذوهم كنديروا عليهم واحد دي غوتريتمون، كنزيدوا شي حوايج كنقصوا شي حوايج باش نحصلوا على لي شارج د لا كونطابيلتي اناليتيك. وهاد لي شارج ديال لا كونطابيلتي كيما كتشوف في الشيما هنايا، دابا لي شارج د لا كونطابيلتي جينيرال فيها نون انكوربورابل وفيها انكوربورابل. نون انكوربورابل كيتحيدوا ما كيتخدموش، ما كنستعملوهمش، غنشرحوا علاش ما كنستعملوهمش. وكنزيدوا دوطخ شارج، وفي التالي كنحصلوا على الشارج دو لا كونطابيلتي اناليتيك. هاد لي شارج دو لا كونطابيلتي اناليتيك هما باش كنخدموا باش نحسبوا لو كو. ما كنجيوش ديريكتومون من دوك لي شارج اللي كاين في السي بي سي كنجيو كنخدموا بهم في لا كونطابيلتي، لا، كنحسبوا كنقصوا شي حوايج ما غينفعوناش، كنزيدوا شي حوايج اللي غينفعونا، وكنحصلوا على لي شارج لا كونطابيلتي. هاد لي شارج لا كونطابيلتي اناليتيك هما اللي كندوزوهم من دوك لي زيتاب كيما قلت لكم باش نعرفوا كل برودوي بشحال تقام علينا، كل برودوي بشحال تقام علينا. داكور. كيما مكتوب هنايا pour le calcul des coûts la comptabilité analytique d'exploitation puise les charges dans la comptabilité générale. يعني كتاخذ les charges ديال la comptabilité générale et cela après avoir كنديرو جوج حوايج، كنقصوا donc éliminer certaines charges qui n'entrent pas dans la constitution des coûts appelées charges non incorporables. كيما قلت لكم كنحيدوا هادو charge non incorporable، كنحيدوا لي شارج اللي ما غينفعوناش، لي شارج نون انكوربورابل اللي ما غينفعوش في الكالكول ديال الكو. وغنشوفوا دابا علاش ما كنحيدوهم، اللي هما هادو لي شارج نون انكوربورابل. وكنزيدوا rajouter d'autres charges qui n'ont pas été enregistrées dans la comptabilité générale. واحد النوع ديال لي شارج ما كاينش في لا كونطابيلتي جينيرال، كنزيدوهم لان غينفعونا في الكالكول ديال الكو، كيتساوي لي شارج سوبليتيف. غنشوفوا على شنو هما لي شارج سوبليتيف وعلاش كنزيدوهم. داكور. دونك كيما قلنا باش نحسبوا لا كونطابيلتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون هي اون كونطابيلتي اللي لونتربريز هي اللي كتبغي ديرها، ماشي اوبليغاتوار، لا لوا ما كتوبليجيش عليك دير لا كونطابيلتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون، مي انت ابار الا انت بغيتي ديرها. داكور. لو جيرون كيبغي يدير لا كونطابيلتي اناليتيك او الكونطابل او لو سيرفيس فينانسي كيبغي يدير لا كونطابيلتي اناليتيك باش يشوف لو كو. داكور. باش يشوف اش اكزاكتومون، باش يشوف لو كو دو شاك برودوي pour prendre des décisions. واش ابوندوني، واش يزيدو، واش نشوفوا داك البرودوي اللي تيجي من اون بيرت شنو المشكل، باش ناخذ ديسيزيون سواء ابوندوني سواء ندخلو دي موديفيكاسيون هذاك البرودوي هذا. المهم pour prendre des décisions. وهاد لا كونطابيلتي اناليتيك كيما قلت لك لوبجيكتيف ديالها هو لو كالكول دي كو، لا بريز دو ديسيزيون، لو كالكول دو كو، سي ان اوتي دو جيستيون. هاد لا كونطابيلتي اناليتيك كتبازا، داكور، كتبازا على خاصها تبازا على ان سيستيم اللي هو السيستيم كونطابل اللي هي لا كونطابيلتي جينيرال. لا كونطابيلتي جينيرال في لي زيتا سانتيز مثلا في السي بي سي عندنا لي برودوي لي شارج. البرودوي ما كنخدموش بهم، كنخدمو غير بلي شارج لان حنا بغينا نعرفو لو كو بشحال تقاموا علينا. دونك غناخدو غير لي شارج. غير هما هاد لي شارج ديال لا كونطابيلتي جينيرال فيهم شي كيدير لهم دي روتريتمون، سيتادير كنحيدو دي شارج اللي ما ينفعوناش اللي سميناهم شارج نو انكوربورابل، وكنزيدو عليهم دي شارج سوبليتيف، هما دي شارج سوبليتيف. وفي التالي كيكون عندنا هذا هما لي شارج دو لا كونطابيلتي اناليتيك. هاد لي شارج دو لا كونطابيلتي اناليتيك هما اللي كنتبازاو عليهم باش نحسبوا لو كو ديال ان برودوي اولا ديال لو نومبر ديال البرودوي اللي عندنا في الشركه. داكور. دونك ما كنجيوش ديريكتومون كنخدموا بلا كونطابيلتي جينيرال، كنخدموا بلا لي شارج لا كونطابيلتي انتيك اللي كنديروا عليهم دي روتريتمون. وحنا غنشوفوا اون ابليكاسيون غنطلقوا من لي شارج لا كونطابيلتي جينيرال وغنحسبوا لي شارج دو لا كونطابيلتي اناليتيك. داكور. فينالمون كنحصلوا على لي شارج دو لا كونطابيلتي اناليتيك. داكور. لي شارج دو لا كونطابيلتي اناليتيك بون صافي نحبسوا هنايا باش ما نكثرش.
ميموريتي غير هادشي اللي قلت دابا. دونك كنحسبوا على شارج لا كونطابيلتي اناليتيك. داكوغ، هذا هي ليدي، هذا هو اول درس لا كونطابيلتي اناليتيك، هو هذا اول درس. دابا غندخلو في الديتاي. لي شارج لا كونطابيلتي جينيرال سو سون دي دوني كيتعطاو لك، ما يمكنش انت تعلم عليهم. دونك سو سون دي دوني بحال دابا هنايا عطاها اون ريليف دو سا كونطابيلتي جينيرال لي زيليمون سويفون، كيعطاوك لي شارج دو لا كونطابيلتي جينيرال. داكوغ، انت غتمشي تنقص شي حوايج وغتزيد شي حوايج باش تحصل على لي شارج دو لا كونطابيلتي اناليتيك. D'accord. Donc, les charges non incorporables, qu'est-ce que les charges non incorporables? Les charges non incorporables, ce sont les charges enregistrées en comptabilité générale, ou maquillent la comptabilité générale, mais qui ne se rapportent pas à l'activité normale de l'entreprise. Il s'agit des charges non courantes qui ont un caractère exceptionnel, anormal ou hors exploitation. Les charges de la comptabilité générale, je me réfère à n'importe quelle charge. أي charge تقدر تلقاها في السي بي سي، كو سوا ليا ليكسبلوطاسيون لاكتيفيتي برينسيبال. مثلا انا كنصنع الزرابي، تقدر تلقى في لي شارج ديالي اشا دو تيسو او اشا دو ماتيير بروميير، شي حاجه اولا مثلا لا مان دوفر، ريمونيراسيون دو بيرسونيل مثلا. هادشي كامل داخل في لاكتيفيتي داخل في ليكسبلوطاسيون ديالي، في لاكتيفيتي برينسيبال، لاكتيفيتي نورمال دو لونتربريز. وتقدر تلقى في السي بي سي دي شارج اللي لا علاقه لهم بالاكتيفيتي نورمال ليكسبلوطاسيون. بحال مثلا خلصت اون اموند، لي شارج نون كورونت 6 5، لي شارج نون كورونت كاملين هادوك ما داخلينش في ليكسبلوطاسيون. دونك انا علاش غندخلهم ساشون كو باغي نحسب لو كو ديال ان برودوي، خصني ندخل فقط داكشي اللي كاين اللي اون ريلاسيون افيك لو برودوي. خصني ندخل فقط داكشي اللي اون ريلاسيون افيك لو برودوي. عندك مثلا الماتيير بروميير، عندك لا مان دوفر، عندك الضو باش خدامين لي ماشين. داكوغ، عندك مثلا الا شاري اون ماشين كنخلص دي ريدوفونس ديال الكريدي باي، شاريها ليزين كنخلص دي ريدوفونس ديال الكريدي باي. مثلا داك اللوكال اللي حاط فيه دوك لي ماشين تنخلص ان لوي، خاصني ندخلو حتى هو. دونك اون دوطخ تيرم، ديجا اول حاجه ما كندخلهاش باش نحسب لي كو هما، ها هو شوف معايا، هادي هما لي شارج نون كورونت. هادو كاملهم كيما بغا يكونوا لي شارج نون كورونت كاملين 6 5 كاملين خصني نحيدهم. داكوغ، 6 5 كاملين خصني نحيدهم لي شارج نون كورونت. دونك لي بيناليتي امون فيسكال هادو ما خصنيش ندخلهم لان ما غينفعونيش، لان غنغلط لو كو ديالي، غنغلط لو كو. دابا لو كو اللي كنحسب انا لان فينا خصني نلقى واحد لو كو كنغلطو، لان كندخل دي زيليمون اللي ما خصنيش ندخلهم. خصني ندخل فقط لي زيليمون لي شارج اللي كيدخلوا ليا في البروسيسوس دو برودكسيون ديال البرودوي ديالي. لي شارج نون كورونت خلصت اون امون سا ريان افوار. داكوغ، دونك كيما قلت لك شي حاجه اللي ما داخلاش في بروسيس برودكسيون ما كندخلهاش. اي شارج ما داخلاش هادو هما لي شارج نون انكوربورابل، هذا هو التعريف ديالهم كيما مكتوب هنا. il s'agit des charges non courantes qui ont caractère exceptionnel، يعني كتخلصها مره في شحال، ما كتخلصهاش ديما. بحال اون امون كيما قلت لك، اون امون خلصتي شي غرامه ولا خلصتي انورمال، يعني ما داخلينش في لاكتيفيتي نورمال، و اور اكسبلوطاسيون ما داخلينش في الاكسبلوطاسيون. هادشي اللي كنشرح دابا. دونك شارج نون كورونت، اول حاجه هما لي شارج نون كورونت ما كندخلهمش. داكوغ، دونك كندخل سوا فقط 6 1 اللي هما لي شارج ديكسبلوطاسيون، و 6 3 اللي هما لي شارج فينونسيير. داكوغ، لي شارج فينونسيير. ولكن هاد لي شارج ديكسبلوطاسيون و لي شارج فينونسيير واخا هما اون ريلاسيون افيك ليكسبلوطاسيون، ولكن فيهم حتى هما شي حوايج اللي خصهم يتحيدوا. ما بين هاد الحوايج هادو هو لامبو سور لو ريزولتا. داكوغ، خصني نحيد لامبو سور لو ريزولتا. داكوغ، لامبو سي اون شارج حتى هي كنخلصها ليطا، كنعطيها ليطا. لامبو سور لو ريزولتا كنعطيها ليطا، ولكن ما دخلتش ليا في البروسيسوس دو برودكسيون ديالها، ما كدخلهاش في البروسيسوس دو برودكسيون. داكوغ، عندي لي شارج سو رابورتون aux exercices antérieurs، لي شارج ديال العيمان اللي فاتوا. داكوغ، حتى هما ما كندخلهمش لان ما داخلينش في البروسيس دو برودكسيون، ما داخلينش في لاكتيفيتي نورمال دو لونتربريز. عندك لي زامورتيسمون دو ليموبيليزاسيون اون نون فالور، لي زامورتيسمون الاخرين كندخلهم مثلا امورتيسمون ديال ماتيريال ترونسبور، ماتيريال انفورماتيك، كندخل. لان علاش؟ لان راه انا البرودوي راه كنصنعو في دي ماشين، عندي دي ماشين اندستريال اللي كنصنع فيهم البرودوي. بيان سور ديك ماشين اش كيوقع لهم؟ راه شفنا درس لي زامورتيسمون، شنو الكور ديالو بارتي 1 بارتي 2، ليكزارسيس كوريجي بارتي 1 بارتي 2. لي ماشين كيتامورطاو مع الوقت، دونك ديك لامورتيسمون ديال لي ماشين، لان
لان راه كيعاونوني انني نصنع ان برودوي كيتامورطا ولا امورتيسمون ديالهم القيمه كتنقص الامورتيسمون ديال لا فالور ديالهم خصني ندخلو في لي شارج ديال داك البرودوي داكوغ لان البرودوي ها هو هو خدام راني كنصنع البرودوي ولكن راه الماشين كتامورطا دونك راه خصني ندخل ديك لا شارج في الكالكول ديال الكود ديال البرودوي من غير هادو لي زامورتيسمون كامل ولكن ما كندخلش لي زامورتيسمون اون نون فالور كيما شرحنا في لي زامورتيسمون اون نون فالور هما لي زامورتيسمون ما عندهمش القيمه فاش كتبغي تبيعهم في لا سيسيون ديالهم à savoir frais de constitution, frais d'augmentation de capital. المهم كاع لي زيموبيسيون اون نون فالور هادوك ما داخلينش في بروسيس دو برودكسيون ما كينفعو حتى حاجه اون نون فالور لان فاش كتبغي تبيعهم ما عندهمش قيمه دونك ما كتدخلهمش في لي شارج في لي شارج ديالك ما كتدخلهمش في لي شارج ديالك لان سينو غتغلط لو كالكول ديال لو كود ديال البرودوي غتغلطو غادي يخرج ان شيفر كي ني با اكزاكت دونك امورتيسمون دو ليموبيليزاسيون اون نون فالور ما تيدخلش لان الا مشيتي ديال 21 اللي هما لي زيموسيون نون فالور غتلقى فخي دو كونستيتيون فخي دو ça n'a rien à voir avec l'activité principale. D'accord, ça n'a rien à voir avec. Par contre, les amortissements الاخرين dotation d'exploitation ديال matériel transport, matériel informatique, mobilier de bureau اي حاجه كيدخل اي حاجه كتدخل في الكالكول ديال لو كو داكور دابا حنا كنشوفوا لي شارج اللي كنحيدو داكور اللي ما غينفعوناش اما اللي غينفعنا غنخليو ما نقيسوش ما نحاديوش داكور عندك عاوتاني les provisions pour dépréciation les provisions pour dépréciation هادو les provisions pour dépréciation كما كتعرفوا soit pour dépréciation des stocks ou des TVP ou des TP ou des créances clients هادو ce sont des charges اللي كنحسبوهم في la comptabilité générale غير par principe واحد اللي في la comptabilité générale كاين 7 des principes ou parmi les principes كاين principe de prudence le principe de prudence en se basant sur le principe de prudence تيقول لك اودي la charge une fois كتشك فيها une fois كتشك ان la charge واخا ماشي سيور منها انت واخا ماشي لا شارج ماشي سيور منها شاك فيها انك هذيك لا شارج لي بروبابل بوتيتر راه غادي نخلصها كدوزها كوم دوطاسيون داكو بحال مثلا ان كليون شاك فيه ما يخلصنيش عندي اون كريونس كليون شاك فيه ما يخلصنيش كندوز عليه اون بروفيزيون داكو كندوز عليه اون بروفيزيون باغ برينسيپ دو برودونس لان الكونتابيلتي هكا كتقول لنا ولكن ما دخلاش لي بوست برودكسيون ما دخلتو في حتى شي اتولي ما دخلتو في حتى شي حاجه ما عندها حتى علاقه بالبروسيس دو برودكسيون ماشي ماتيريال ماشي مان دوفر ماشي بيرسون ماشي لي زوفريي ماشي لا ماتيير بروميير ماشي الماء ماشي الضو ماشي الكرا خلصتو ماشي حتى شي حاجه دونك ما خصنيش ندخلها في البروسيس دو برودكسيون ما خصنيش ندخلها بروفيزيون بور ديبريسياسيون كنديروها في لا كونطابيلتي جينيرال غير باش هنا ان برينسيپ لا كونطابيلتي كاين برينسيپ دو برودونس تيقول لك لا شارج غير كتشك فيها كديرو ان كليون شاك في ما يخلصكش كدوز لا بروفيزيون ديالو داكور لا ميم شوز provision pour risque et charge شنو هي لا provision pour risque et charge même principe les provisions en général هما des charges les moins probables ils sont pas certaines des charges les moins probables كتشك l'entreprise انها غتخلصهم كدوز عليهم une provision اللي كما قلنا لان واحد principe سميتو prudence هو اللي تيانسيتي l'entreprise باش دير هاد لي زيكريتور هادو دونك provision pour risque et charge مثلا وقع لي ان كونفلي داكور وقع لي ان كونفلي سوا مع ان فورنيسور سوا مع ان كليون ودعاني داكور الدوسي باقي في المحكمه مازال ما خلصت حتى شي حاجه ني انديمنيتي ني والو ولكن شاك انني نقدر نخلص كندوز اون بروفيزيون لان كيما قلت لك بروفيزيون كاين دو تيب سوا بور ديبريسيسيون سوا بور ريسك شارج سوا شي حاجه غتنقص القيمه ديالها اون كريونس كليون ما غاديش نتخلص فيها سوا بور اون شارج بروبابل داكور اون شارج بروبابل مثلا اون انديمنيتي غنخلصها انا الفورنيسور ولا انا والكليون مثلا في المحكمه ولا انا في شي واحد انا والبيرسونيل مثلا شي ليسونسيومون ابوزيف مشى دعاني شاك انا نخلص اون انديمنيتي غندوز على هادشي في لا كونطابيلتي جينيرال كندوز اون بروفيزيون بريسك شارج ولكن واخا كندوزها ما عندها حتى شي علاقه على البروسيس دو برودكسيون دونك كيما قلنا عندها ان كاركتير اكسيبسيونيل انورمال و اور اكسبلوطاسيون يعني ما عندهاش علاقه ببروسيس دو برودكسيون ما كندخلهاش داكور هادو هما لي ست انواع ديال لي شارج نو انكوربورابل ست انواع ديال لي شارج نو انكوربورابل هادو كنحيدهم هادو كنقصهم لي شارج لا كونطابيلتي جينيرال كنقصهم عاد كاين لي شارج سوبليتيف لي شارج سوبليتيف هما لي شارج اللي ما كاينينش في لا كونطابيلتي جينيرال ولكن كنزيدهم داكور هاي لا فورمول شارج لا كونطابيلتي اناليتيك ايتيغال شارج لا كونطابيلتي جينيرال موان لي شارج نو انكوربورابل بلس لي شارج سوبليتيف
داكور. دابا شفنا قلنا لي شارج لا كونتابيلتي جينيرال كيتعطيو لك في لي دوني ميمكنش انت تجيبهم براسك. شارج نو انكوربور يلاه شفناهم. باقي لي شارج سوبليتيف. هاد لي شارج سوبليتيف ما كاينش في لا كونتابيلتي جينيرال، ما كاينش في لا كونتابيلتي جينيرال، ولكن خاصك تاخذهم اون كونسيديراسيون خاصك تاخذهم اون كونسيديراسيون في لو كالكول ديال لو كو دو برودكسيون ديال ان برودوي. علاش انا نشوفو شنو هما لي شارج supplétives. Donc, il s'agit des charges non enregistrées en comptabilité générale, mais prises en compte dans la comptabilité analytique. Charges fictives, dites charges supplétives. Elles sont destinées à remplacer des charges réelles que l'entreprise aurait normalement supportées si certaines conditions d'exploitation étaient différentes. Je vous l'exemple. Rémunération théorique des capitaux propres au taux du marché financier. L'objectif de la comptabilité analytique d'exploitation, l'objectif d'IRA, هو la prise de décision. نعرف كل برودوي شحال تيجيب ليا، داكور، شحال لو كو ديالو. Par conséquent le résultat ديالو، يعني واش بيرت ولا ان غان، واش تنخسر في البرودوي ولا تنربح فيه. بارفوا تنبغي نكومباري. انا مثلا عندي كاين واحد الكونكورون ديالي تيدير لو ميم برودوي، داكور، تيدير لو ميم برودوي، وخصني نشوف انايا داك لو برودوي ديالو واش عنده لو ميم كو البرودوي ديالي. علاش؟ لان لا ميتريز ديال لي كو راه تري امبورطون. خاصك تميتريزي لو كو ديالك، خاصك انت تميتريزي لو كو ديالك احسن من الكونكورون. بارفوا كتبغي انت تشوف الكونكورون ديالك شنو هو لو كو ديالو، شحال لو كو ديال داك لو برودوي ديالو، داكور، باش تكومباري راسك معاه. مثلا انت الا كان الكو ديالك ديال ان برودوي مثلا هو 100 درهم، كيتقام عليك 100 درهم، هو كيتقام عليه 110 درهم، راكم مزيان. انا جو ميتريز لي كو ديالي احسن من الكونكورون ديالي. باغ كونطخ الا انا عندي 110 درهم في لو كو وهو عنده 100 درهم، دونك انا ما كنميتريزيش لو كو ديالي، هو ميتريزي لو كو ديالو احسن مني انا. دونك بارفوا ça arrive انني كنكومباري مع ان كونكورون، جو كومبار لو كو ديالي مع ان كو ديال ان اوتر كونكورون. غير هو باش نكومباري راسي معاه خصهم يكونوا الظروف ملائمه، خصهم يكونوا لي كونديسيون بحال بحال. بارفوا انايا تيكون عندي مثلا انا مثلا عندي اون غروند بارتي ديال لي زومبران، شاد بزاف ديال لي زومبران فينانسي من عند البنكه، شاد مثلا واحد لو نومبر اللي هو انورم. دونك باغ كونسيكون كنخلص بلوس دانتيري، داكور. انا عندي مثلا بزاف ديال لي زومبران وعندي شويه ديال الكابيتال، داكور، ديال لي كابيتال بروب، شويه ديال الكابيتال. دونك فاش تيكون عندي شويه الكابيتال عندي بزاف ديال زومبران، دونك اوتوماتيكمون غنخلص بلوس دانتيري، الوغ كو الكونكورون ديالي عنده بزاف ديال لي كابيتال وشويه دي زومبران، دونك غيخلص موان دانتيري. دونك لا كومباريزون ما غاديش تكون مزيانه بيني انا وبين الكونكورون ديالي، لا كومباريزون ما غاديش تكون افيكاس. باش تكون لا كومباريزون افيكاس خاصني يكونوا لي كونديسيون بحال، داكور. دونك ما خصنيش يكون عندي انا الكابيتال ديالي كبر من الكابيتال ديالو، خص يكون عندنا بحال. يعني حتى اون فا كونسيديري ان الكابيتال ديالي وديالو كوم دي زومبران. ما خصناش نعتبرو كاع الكابيتال، ما خصوش يكون الكابيتال، خصنا نعتبرو كاملين اننا شادين دي زومبران من عند البنك. سي بور سولا كنزيدو في لو كو ديال في الشارج ديال الكونتابيلتي اناليتيك لا ريمونيراسيون تيوريك، بحال اللي قلتي زعما لو طو دانتيري ديال اون فا كونسيديري كو بلي انت ما عندكش لي كابيتال بروك، انك انت الفينونسمون ديال كاملو باغ امبران. دونك البارتي ديال الكابيتال، البارتي ديال الكابيتال غادي نزيدو كوم كوا نعتبرو اون فا كونسيديري كوم كوا راك خديتي ان امبران فينونسي من عند البنكه وما تفينونسيتيش باغ كابيتال بروبر. دونك المونطون دو كابيتال بروبر تنضربو في ان طو دانتيري باش يعطينا بحال سوا ديزون شدينا ان امبران فينونسي من عند البنكه. دونك لانتيري ديال داك الامبران فينونسي هو اللي كنزيدو parmi les charges de la comptabilité analytique. لان الكابيتال كيما قلت لك انت الكونكورون ديالك خاص يكون عندك لو ميم كونديسيون، يعني كاملين فينونسي باغ امبران، ماشي انا باغ امبران او باغ كابيتال هو باغ كابيتال، وغيكون واحد الديكالاج بينه وبين لان هو فينونسي باغ وانا لا. باش يكون واحد الكومباريزون اللي هي نقيه خاص كامل بجوجكم تكونوا فينونسي دو لا ميم فاصون. انا du coup on considère que بجوجنا فينونسي باغ امبران، انا باغ امبران هو باغ امبران. داكشي الا كان عندك اون بارتي في الكابيتال كنعتبرو بحال شديتيها
emprunt financier. Donc, un droit taux d'intérêt. Donc, rémunération théorique des capitaux propres au taux du marché financier. C'est la première charge supplétive. C'est le معنى ثاني حاجة هو la rémunération du travail de l'exploitant. La rémunération du travail de l'exploitant. C'est-à-dire que si son salaire n'est pas enregistré en comptabilité parmi les charges du personnel. Si son salaire n'est pas enregistré en comptabilité parmi les charges du personnel. Parfois, les entreprises ils décident. Non, le salaire de l'exploitant, le gérant, mais il ما يدخلش في les charges ديال la comptabilité في les charges ديال la comptabilité générale. Donc في ديك الريمونيراسيون دو بيرسونيل تيكونوا دايرين غير الريمونيراسيون ديال البيرسونيل هو ما دايرش السالير ديالو تما ما مدخلوش سو ما كيشدوش افكتيفمون بارفوا ما تيشدوش لان جينيرالمون لو جيرون تيقول لك انا نشد لي ديفيدوند ديالي في راس العام. داكو الا كان مدخل السالير ديالو تما لحقاش خصنا ندخلو كلشي لي سالير كاع لي ريمونيراسيون خصنا ندخلو بارفوا وهاد البوان هذا كيكون مختلف من اونتربريز لاخرى كاين الشركات اللي كيدخلوا ريمونيراسيون كاين شركات ما كيدخلوش ريمونيراسيون ديال ليكسبلوطاسيون يعني لو جيرون لا بيرسون كي جير لونتربريز الا كنتي مدخلها مزيان دونك باش تكون كومباريزون اكزاكت لان ليكسبلوطون السالير ديالو راه حتى هو سي اون شارج خصو يدخل علاش ما يدخلش الا ما كانش داخل خصنا ندخلوه سي بوغ سا كنزيدوه بالحق الا ما كانش داخل les charges du personnel, les charges de la comptabilité générale, le poste 617, rémunération du personnel. Il a qu'un داخل مزيان, ما كانش داخل كنزيدوه باش تكون la comparaison كيما قلنا pour comparer تكون les conditions بحال هادو هما les deux charges supplétives اللي كاينين في la comptabilité analytique. علاش كناخدو هادشي كيما قلنا la prise en compte d'une telle rémunération permet de rendre les coûts comparables. Permet de rendre les coûts comparables يعني داك الكل اللي حصلت عليه انا مع الكل اللي حصل عليه الكونكورون يعني كومبارابل ما كاينش شي اختلاف aux autres un régime juridique fiscal différent كيما قلنا لحقاش دابا كاين دي ريجيم فيسكال كاين دي ريجيم جوريديك اي فيسكال اللي ما يقدرش الشارج ديال ما تيبانش في الشارج دونك كابيتال اناليتيك داكور الشارج ديال ما تيبانش في لا ريمونيراسيون دو بيرسونيل في الشارج لا كونطابيليتي جينيرال donc خصنا نزيدوه داكور وعاوتاني la prise en compte d'une rémunération tient compte de l'activité effective de l'exploitant au même titre que les dirigeants d'une société كيما قلنا les sociétés بحال اس اي غير وداكشي راه كيدخلوا السالير ديال الريمونيراسيون با كاين دوطخ ريجيم اللي ما كيدخلوش لو سالير ديال لو جيرون دونك خصنا ندخلوه باش كلشي يكون بحال بحال وتكون لا كومباريزون تكون كومباريزون اللي هي نقيه تكومباري البرودويات مع البرودوي ديال كونكورون سون بروبليم. Alors, les différences entre les charges de la comptabilité analytique et les charges de la comptabilité sont appelées différences d'incorporation. D'accord. À savoir les charges supplétives ou les charges non incorporables. D'accord. Les charges هادو كيتسموا différence d'incorporation. La différence entre les charges de la comptabilité يعني متهز la comptabilité analytique تنقص منها la comptabilité générale هذيك la différence كتسمى différence d'incorporation. هادو هما هادشي اللي كاين في لو كور كاين ان exercice كاين ان اكزرسيس باش نشوفوا الفرق اونتر باش نشوفوا كيف كومون كالكولي شارج لا كونطابيلتي اناليتيك اللي كاين هنايا باش نابليكو هادشي اللي شفنا دابا. دونك اول سؤال عطينا لينا هنا في لي دوني les charges de la comptabilité générale. Les charges de la comptabilité générale au titre du mois d'avril 2010. L'entreprise de Batoul est une entreprise individuelle au capital de 120 000 dirhams pour le mois d'avril 2010. On relève de sa comptabilité générale les éléments suivants. Les éléments de la comptabilité qui m'a déjà dit les éléments de la comptabilité générale, les charges de la comptabilité générale qui t'attendent comme données. وهنا عطينا دي دوني باش نحسبوا لي شارج لا كونطابيلتي اناليتيك غنقصوا لي شارج نو انكوربورال غنزيدوا لي شارج سوبليتيف ونحطوا لي شارج لا كونطابيلتي اناليتيك. أول سؤال calculer les charges de la comptabilité analytique. Calculer les charges de la comptabilité analytique. Alors هنا غناخدو les charges de la comptabilité générale, les charges de la comptabilité هما هادو غنصنفوهم غنكتبوهم par ordre ديال plan comptable. Achat consommé de matières et fournitures اللي هو 612 هادشي كامل معطي غير بلا ما تكتب. Autre charge externe 613 614 impôt et taxe 616 charge هنا هادو دي بوست
déjà قلت في la vidéo ديال البيلون la vidéo ديال CPC في les états de synthèse كاين غير les postes ما كاينش les comptes. Autre charge d'exploitation, dotation d'exploitation 6.1.9, charge d'intérêt 6.3.1, ainsi de suite. هادشي sur le plan comptable المهم مرتبين هنا selon l'ordre ديال plan comptable. Les charges de la comptabilité générale un total de 1 135 500. هذا هما les charges de la comptabilité générale. دابا السؤال هو لو كالكول ديال لي شارج دو لا كونتابيليتي اناليتيك. كما قلنا غنقصوا لي شارج نو انكوربورال وغنزيدوا لي شارج سوبليتيف. اول حاجه عندنا هما لي دوطاسيون ديال لي فري بريليمينير. كما ذكرنا لي دوطاسيون ديال فري بريليمينير كيتحيدوا، امورتيسمون دي فري بريليمينير كيتحيدوا، داكوغ. دونك ها هي 2500 غنحيدها من 1 135 500. غنحيد لي دوطاسيون دي فري بريليمينير لان امورتيسمون ديال ليموبيليزاسيون اون نون فالور. Dotation pour dépréciation. Gars, les dotations pour dépréciation, les provisions pour dépréciation, d'abord, comme on dit, on dit dotation pour dépréciation des créances, 3900. Dotation pour dépréciation. Dotation financière, compris une dotation pour dépréciation de 600. D'accord, une moindre dépréciation pour des TVP. La rémunération théorique de l'exploitant. Alors, on a dit dotation financière. Ouais, TVP. Alors, وعندنا ما ننساوش واحد القضيه هما لي شارج كيما قلنا كاع لي شارج نون كورونت، كاع لي شارج نون كورونت اللي هما هاد الثلاثه هاد الجوج هما لي شارج نون كورونت ونزيدو عليهم لامبو. داكوغ، حتى هما ما خصناش نساوهم كيما ذكرنا في الكور. دونك عندي 15000 كيما ذكرنا هنايا. لي شارج نون كورونت كاملين كنحيدوهم مع لامبو سور لي ريزولتا. دونك لامبو لي شارج نون كورونت كيما دابا هادو مرتبين سولون لوردر ديال بلون كونطابل. داكوغ، باش غنعرف لي شارج نون كونط هما اللي بادين ب 6.5. داكوغ، هما اللي بادين ب 6.5. فينا دي زيموبيليزاسيون سي دي نيميرو ديال البوست ديالهم هو 651. دونك 6.5 والدوطاسيون نون كورونت هي 6.59. هادو باش كنعرف شارج نون كورونت. امبو سور ريزولتا هو 6.7. دونك نحيد هادو كاملين 15000 4500 33000 15000 4500 33000. وغنزيد les charges supplétives. قلنا la rémunération de l'exploitant ou la rémunération des capitaux propres. غنزيدهم. D'accord. قال لنا la rémunération théorique de l'exploitant est estimée à 72 000 dirhams par an. Par an. حنا خدامين في لو موا. نقسموها على 12. هاي 72000 مقسوم على 12 هي 6000. وغنزيدو le taux de rémunération des capitaux propres est de 10% l'an. Le taux de rémunération des capitaux propres est de 10% l'an. غنزيدو الكابيتال بروبر اللي هو 120000 درهم غنضربوه في 10% يعطينا 12000 درهم ولكن لون خصني نقسمها على 12 حتى هي. داكوغ، غنحسبو على 120000 في 10% باش يعطينا العام ونقسمو على 12. ابخي كالكول ماتيماتيك هادي ناقص هذا 59500 التوتال ديال هادشي كامل و 6000 مع 1000 هي التوتال ديالها. دونك موان 59500 بلس 7000 تعطينا هادي. السؤال هو كلاسي لي شارج لا كونطابيليتي اناليتيك. سا فودي كوا كلاسي. دابا من بعد ما حصلنا على لي شارج ما حصلنا على لي شارج لا كونطابيليتي اناليتيك وحسبناهم، لي شارج لا كونطابيليتي عندنا كيتقسموا لجوج. كيتقسموا لي شارج ديريكت و لي شارج انديريكت. لي شارج ديريكت هما جوج، هما لا مان دوفر ديريكت هما لا ماتيير بروميير ديريكت، يعني directement ils sont imputés directement au processus de production. Par contre, il خدينا ما حقاش مان دوفر، ما حقاش لا مان دوفر اشنو تيكون في لا ماشين، شنو تيكون في البروسيسوس ديال البرودكسيون، شنو تيكون ديك لاشين ديك السنطه كتكون دايزه، شنو تيكون فيها جوج الحوايج، لوفريي ولا ماتيير بروميير. ولكن ديغيير راه ديك لا ماشين خدامه بالضوء. دونك راه سيت اون شارج ولكن انديريكت ما كتبانش ليك، راه خدامه بالضوء. داكوغ، عندك مثلا ديك لا ماشين راه تامورطات، راه لي امورتي. دونك راه كاين واحد لامورتيسمون ديال لا ماشين تما اللي ما كيبانش لك، الا انديريكت. ديك لا ماشين تقدر تكون غير كاريها ماشي ديالك، دونك حتى هي راه خاصك تدخلها انسي دو سويت. داكوغ،
المهم كاع لي شارج. مثلا داك اللوكال عاوتاني باش خدام تقدر تكون كارثه هو، دونك خاصك تدخلو. بون لي شارج ديريكت هما جوج، مان دوفر ديريكت ولا ماتيير بروميير، جوج. الشيء الاخر كاملو سو سون دي شارج انديريكت، هما دابا صافي فضينا من هاد لابارتي الاولى، هادي فضينا منها. دابا حنا لقينا لا شارج لا كونطابيلتي اناليتيك، دابا غير كنقسموهم على جوج كيما في التمرين. هنا في التمرين حسبنا لي شارج لا كونطابيلتي اناليتيك، حسبنا لي شارج لا كونطابيلتي لقينا فيهم 1 مليون 83 1 مليون 83 داكوغ. قلنا لي شارج لا كونطابيلتي اناليتيك تقسموا جوج، شارج ديريكت et charge indirecte. D'accord. Charge directe et charge indirecte. نرجعوا لهنايا، ها هي charge directe et charge indirecte. charge directe قلنا هما لا مان دوفر، لوفري اللي خدام وكاين سميتو لوفري اللي خدام، وكاين لا ماتيير بروميير. ولي شارج انديريكت هما كاع لو ريست ديال لي شارج. بحال باغ اكزومبل دابا لا ريمونيراسيون دو بيرسونيل فيها لا ريمونيراسيون ديال لوفري. مثلا الا خديتي لا ريمونيراسيون دو بيرسونيل مقيده في السي بي سي، ديك لا ريمونيراسيون دو بيرسونيل فيها جوج الحوايج. فيها لا ريمونيراسيون ديال لوفريي اللي خدام في لا ماشين وهذيك كتسمى اي شارج ديريكت، وكاين لا ريمونيراسيون ديال داك الكونطابل اللي خدام في سيرفيس كونطابل، اولا ديال ديك لا بيرسون اللي خدامه في سيرفيس ماركتينغ اولا في سيرفيس انفورماتيك ولا سيرفيس ار اش. راه حتى داك لو سالير ديال هذاك السيد اللي خدام في سيرفيس كونطابل راه حتى هو سيت اون ريمونيراسيون دو بيرسونيل، ولكن حتى هو سيت اون شارج ولكن انديريكت. باغ كونطخ لا ريمونيراسيون ديال لوفري اللي ديريكت، لان باش تفرق بين ديريكت وانديريكت هو تو سكي اون ريلاسيون مع بروسيس دو برودكسيون. شنو كاين بروسيس دو برودكسيون؟ كاين لا ماتيير بروميير والمان دوفر، داكوغ. شي الاخر كاملو انديريكت. الوغ عندنا 1 مليون 83 في لي شارج انديريكت، داكوغ. 1 مليون 83. دابا غنقسمو اونتر شارج ديريكت. شنو قلنا في شارج ديريكت؟ كاين جوج الحوايج. كاين لا ماتيير بروميير، هما شارج ديريكت. كاين لا ماتيير بروميير 750000، وكاين شارج دو بيرسونيل اللي هما لا مان دوفر ديريكت. غير هو شنو قلنا لي شارج دو بيرسونيل 25% منهم سون دي شارج انديريكت. دونك غنهزو 75% ديال الشارج دو بيرسونيل. هاي شارج دو بيرسونيل 110000 غنضربها في 75% غتعطيني 87000. داكوغ. حيت هاهي غناخدو 110000 شارج دو بيرسونيل 110000، ولكن غنزيدو لو سالير ديال ليكسبلواتون هاهي 6000. داكوغ. لأن هنا قالولنا لا ريمونيراسيون 25% سون انديريكت ديال الشارج دو بيرسونيل، يعني الشارج دو بيرسونيل كاملين. دونك غناخدو كيما دارو هنا في الكالكول، غناخدو هاهي 87000. كيفاش لقاوها؟ هي 116000 في 75%، و 116 في 110 زائد 6000 ريمونيراسيون دو ليكسبلواتون. خصني ضروري حتى هي نزيدها، مننساش خصني ضروري حتى هي نزيدها. هادو هما لي شارج ديريكت. لو ريست كاملو شارج انديريكت، داكوغ. وهادشي كامل كنجيبو من الفوق. اوتر شارج اكسترن هاهي 65000، اوتر شارج اكسترن 65000. امبو اي تاكس، امبو اي تاكس 50000. شارج دو بيرسونيل هو 116 في 25%. اوتر شارج ديكسبلوطاسيون هادي ديجا وزنا على 6000. اوتر شارج ديكسبلوطاسيون هي 20000 غنحطها 20000. دوطاسيون ديكسبلوطاسيون عندي فيها 80000، داكوغ. ولكن غنقص منها هاهي كيما عندي هنايا 73600. غنهز 80000، داكوغ. غنهز 80000 غنقص منها ديال لي زامورتيسمون ديال لي فري بريليمينير، ونقصت منها ديال بور ديبريسياسيون دي كريونس، داكوغ. لأن دوطاسيون ديكسبلوطاسيون داخل فيها لي كريونس، داخل فيها خاصك تكون ضروري الدرس ديال البروفيزيون، داكوغ. دونك هزينا 80000 نقصنا منها امورتيسمون دي فري بريليمينير هادي لأن حيدناها، صافي بلو بارتي من لي شارج لا كونطابيليتي. دونك دوطاسيون دي فري بريليمينير، دوطاسيون بور ديبريسياسيون دي كريونس، عطاتنا هاد ديبريسياسيون. دوطاسيون بور ديبريسياسيون دي تي في بي داخله في لي دوطاسيون فينونسيير، حتى هي غنحيدها من لي دوطاسيون فينونسيير. هاهي عطاتني 73600. غندوز
لي شارج دانتيغي غنزيد عليها 1000 درهم ديال الكابيتال، هي 6000 درهم، 5000 بلس 1000، هي 6000 هي 5000 بلس ريمونيراسيون دي كابيتaux بروبر. وعندي اوتر شارج فينونسيير 1000، كاينه 1000، وعندي 2000 اللي هي دوطاسيون فينونسيير، ولكن غنحيد منها هادي الشيء اللي حيدت في الانكوربور 600، دونك 2000 ناقص 600 هي 1400. 1400. فوالا عندي هنايا التوتال ديال الشارج ديريكت، التوتال ديال الشارج انديريكت، و فوالا دونك التوتال ديالهم بجوج، ديال الشارج ديريكت والشارج انديريكت هو التوتال ديال الشارج لو كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون. الوغ قلنا لي شارج ديريكت هما جوج حوايج، هما لا ماتيير بروميير و لا مان دوفر. لا مان دوفر ديريكت لان كاينه اون مان دوفر اللي هي انديريكت، دونك كناخد لا مان دوفر ديريكت، وجينيرالمون هادشي تيكون معطيك في لي دوني باش تعرف تقسم اونتر. وملي تكون كتحط في هاد لي شارج انديريكت ما تنساش لي شارج نو انكوربورابل، وما تنساش لي شارج سوبليتيف، هادي كتزيدها بارمي لا ريمونيراسيون دو بيرسونيل، هادي كتزيدها بارمي لي شارج فينونسيير ولا لي شارج دانتيغي، وهادشي الاخر كتحيدو من كل حاجه بلاصتو، هادي كتحيدها من دوطاسيون ديكسبلوطاسيون، هادي من دوطاسيون ديكسبلوطاسيون، هادي من دوطاسيون فينونسيير. هذا هو اللي كاين لا فان لا فيديو. نتمنى تكونوا فهمتوا. بارطاجي لا فيديو مع صحابك. مع السلامه.